عمرك سألت نفسك وفكرت هو أغلب الناس فقراء ولا أغلب الناس أغنياء؟ طب عمرك سألت نفسك وفكرت هو فعليا في جاب كبيرة قوي ما بين الأغنياء والفقراء؟ يعني فعليا نسبة الأغنياء لنسبة الفقراء في فرق كبير بينهم ولا النسبتين متقاربين من بعض؟ لأن على سبيل المثال مثلا لو أنت رحت سألت حد السؤال ده من الطبقة المتوسطة هيجي يقولك بكل بساطة هو أغلب الناس متوسطة، لا هم مرتاحين قوي ولا هم وضعهم صعب قوي. لو جيت سألت نفس السؤال لحد من الطبقة الفقيرة هيقولك نفس الإجابة بالنسبة للمنظور بتاعه، انه الوضع كحيان ومفيش حد لاقي حاجه. بينما هو نفس السؤال لو سالت واحد من الطبقه الغنيه هيقولك لا ده الناس كلها اغنياء او اغلب الناس لا اغنياء ومعاها فلوس ومرتاحه وعيشتها مظبوطه جدا. وده طبيعي ومنطقي جدا لان منتهى البساطه كل واحد بيشوف من المنظور بتاعه. طب فعليا حقيقه الموضوع ده ايه؟ ده اللي انا قررت ادور عليه عشان اعرف حقيقه اجابات الاسئله دي، والاجابات كانت صادمه جدا وده اللي احنا هنتكلم فيه مع بعض لكن بعد الانترو. خلينا دلوقتي مع بعض كده نشوف الحقيقة الصادمة والإجابات الصادمة اللي أنا وصلت لها، وعايزك تمسك أعصابك كويس كده لأن اللي أنت هتشوفه ده هيخليك تغير وجهة نظرك عن العالم اللي احنا عايشين فيه تماما. في دراسة اتعملت بتوضح الفرق ما بين أغنى ناس في العالم والطبقة المتوسطة والطبقة الفقيرة بالنسبة للإنكم والويلث، يعني بالنسبة للدخل والثروة. زي ما هو طالع قدامكم كده خليني أشرح لكم التشارت ده معناه إيه. التشارت ده منتهى البساطة بيتقسم ليه إكس أكسس وواي أكسس أو محور السينات ومحور الصادات. على الاكس اكسس موجود كلمة انكم يعني الدخل وويلث يعني الثروة، وعلى الواي اكسس موجود النسبة بتاعة التوتال انكم او الويلث يعني الحصة بتاعة الاشخاص من الدخل او من الثروة. والثلاث الوان دول زي ما هو موجود على اليمين كده ظاهر متقسمين bottom 50% يعني اقل 50% من الناس، والميدل 40% اللي هو 40% من الطبقة المتوسطة، والتوب 10 او اعلى 10%. طبعا احنا بنتكلم من حيث الغنى والفقر. فحتى الدراسة دي لما جت قسمت الناس قسمتهم ان في طبقة 50% اللي هو الطبقة الفقيرة، وفي 40% طبقة متوسطة، و10% بس من الطبقة الغنية. فتعالوا الأول مع بعض كده نشوف الجزء الأولاني اللي هو الانكم. زي ما هو ظاهر قدامكم كده ان البوتوم 50% اللي هو أفقر 50% من الناس بياخدوا بس 8.5% من إجمالي الدخل، يعني إجمالي الدخل العالمي هم بياخدوا منه بس 8.5%. بينما الطبقة المتوسطة اللي هي بتمثل 40% من عامة الناس هم بياخدوا فعليا 40% من الدخل، والتوب 10 اللي هم أعلى 10% أو أغنى 10% بياخدوا 52% من إجمالي الدخل. فتخيل يا عزيزي الإنسان كده إن 50% من الناس ما جابوش 10% من إجمالي الدخل، و10% بس من الناس اللي هم أغنى ناس في العالم بياخدوا 52%، واخدين أكتر من نص الدخل اللي بيخش بالنسبة للناس. ولو جينا بصينا على الجزء الثاني الجزء الصدمة الأكبر اللي هو جزء الويلث أو الثروة، هتلاقي ان البوتوم 50% ال 50% من الناس الفقيرة دول واخدين قد ايه من الثروة العالمية؟ واخدين بس 2%. 50% من الناس واخدين بس 2%، بينما الطبقة المتوسطة اللي هي بتمثل 40% من الناس واخدين بس 22%، واخدين 22% من الثروة، وال10% توب 10 واخدين 76%. فعايزك تتخيل معايا ان انت عندك 100 شخص 10 بس منهم واخدين 52% من اجمالي الدخل اللي بيخش لل100 شخص، وفي نفس الوقت عندهم 76% من الثروة العالمية. بينما على الناحية التانية عندك البوتوم 50% اللي هم اقل 50 واحد من ال100 دول بياخدوا 8.5% بس من اجمالي الدخل اللي بيخش لهم كلهم، ونسبتهم من الثروة بس 2%. انت متخيل الارقام دي صادمة ازاي؟ وده في الاخر يوصلنا للي انا عايز اقوله لك، ان فعليا العالم كله محكوم بشوية ناس عددهم قليل جدا هم اللي مسيطرين تماما على العالم ده في كل شيء، حتى في المال وحتى في السلطات وحتى في كل شيء. ربنا يجعلنا من 10% ان شاء الله يا رب في يوم من الايام. وده كان الفيديو بتاعنا النهارده. في الفيديو الجاي بقى هتكلم على سؤال مهم جدا، هو احنا ليه فقراء؟ او خلينا اقولها باسلوب الطف شويه، احنا ليه مش اغنياء؟ ده اللي احنا ان شاء الله هنتكلم على الفيديو الجاي فيه. وقبل ما امشي طبعا زي كل مره هقول لكم خلي بالكم على نفسكم، خلي بالكم على الناس اللي بتحبوهم اللي هو مش انا اكيد، واشوفكم في الفيديو الجاي. سلام. Swear I won't forget this. Why do I regret this? In my mind reckless, thoughts are feeling endless.